من هو؟ احكي. صدام حسين. يلا غني لنا. غني وين غني غني. يلا غني لنا. عنده سلم علي وقصة الناصرية. اي، هز راس، هز راس. الحلوة بداية. ويلي. بال 2003 سقط صدام، صح؟ الله يرحمه. ايه. انت بيا جيش كنت؟ بالمسيب تدام، بالمسيب الجمهوري. منو؟ انا وياك. من القائد مالتك؟ قائد منو؟ هاني. ايه. انت ما شايف تيشيرته ذاك الجيش، ما شايف تيشيرته، صح؟ صح. صح، وين صح؟ من سلام الراع عمور لحم، هذا لحم الحوش. الله يعطيك صدام حسين يا غالي. زين، ستة، هاي القمصله بيش رايدها؟ طيب، 10. ساشنا. 10. الي. همين لك هاي من يا زمن. بعدها ما بيبي جوال خمطله. يلا غني. وين ذولا؟ غني. وين؟ غني لهالشرطه، للشرطه. عنده سلم علي وخلي الناس لي. تعال محمد، يمه محمد. الله يعطيك صدام حسين. ايش بيه صدام رجال؟ ها؟ بيه. رجال صدام. اي، بالجيش تعبان حزيب. هذا تبعك انت. تعبان. اخطب لنا، اخطب لنا خطاب صدام، اخطب لنا. جواد منيوت. ايها الشعب العراقي العظيم، يا ابناء القوات المسلحه. إيه. طيش. ايوه، على صدام حسين، وينكم؟ شو هو الرجال؟ بالمخزن مالت المجاري. ايوه علي، الله وراكم الحزبية، هيك عاد. هذا الوقت ايش قاعد يصير؟ لا لا، قرار.